السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورۃ البینہ تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ اس کو ریپیٹ کریں۔ سبق کو پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ سنا کریں تاکہ صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ آپ کو یاد ہو جائے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ سورۃ البینہ مدنیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لم یکن الذین کفروا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ۔ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ۔ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ۔ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ۔ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین۔ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة۔ حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة۔ إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه دوبارہ اس سورت کو ریپیٹ کریں گے لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم